السلام عليكم. هذه هي الدار، فيها 120 مبنية، 120 سفلية، فيها نتا فيها شي خمسة الكرمات، ستة الكرمات تقريبا ديال الكرموس، ها وحداها جوج، ها ثلاثة، راه أربعة، وفيها واحد القفص ديال الدجاج فيه 9 على 3، ها هو اللي كنشوفو قدامنا. فيه شي 150 شجرة ديال الزيتون، ها هو راه شجر هو هذا تقريبا، ها هو كتشوفوه، ها هو راه كيعطي الغلة تبارك الله. وفي هذا l'autre côté كاين الشجر ديال ال goyave مع شي سبعة شجرات ديال ال goyave حتى هما تيعطيو الغلة. ها هما كاين هادو هنايا الفوق وكاين الاخرين لتحت، وكاين في جناب كاين البيروم وكاين حداه الرمان، كاين شجر ديال الرمان شي 40 شجرة تقريبا ديال الرمان. هذا السطح راه هو السطح، الدروج ديال السطح، un système de pompe، كاين البير، كاين فيها البير، كاين فيها الضو، كلشي خدام مزيان. هذا شجر ديال الليمون اللي كاين لتحت، الشجر ديال plutôt ديال الزيتون اللي كاين لتحت، راه الشجر ديال الرمان راه هو في الجناب. ها هما هنا هادو الشجر ديال الظل اللي كتشوفوا. هنا كاين شي كريمات ديال العنب تا هما كيعطيو. وهنا كراج ديال الطوموبيل، الليلة ديال الطوموبيل، والطواليت على برا، الطواليت ديال الخدام اللي كيكون خدام هنايا. وهنا بحيرات، ما بحيرات هنايا، الرمان، الليمونات، داك البوعويده، بوعويد، السفرجل، حامض، ها هما كاين. ومن côté ديال la route كاين الحيط، ها هو الحيط بالشبكه فيه 2 مترو شي حاجه، 2 مترو 20 تقريبا، وعاد الشبكة مترو، portail ديال الحديد. وهذه الدخلة كما كتشوفوا فيها ازير، وفي الجنب راه كاين الرمان، راه كيبان لكم راه انتم الرمان. كاين هادو جوج شجرات ديال اللوز. وهنا ال paysage راه magnifique، paysage زوين هنايا. الضو هو داخل حتى للدار، ها ال paysage هو كيبان لكم رائع رائع. هنا عندنا في جنب les voisins هما كاينين، كاين واحد السيد هنايا بيني وبينو الشجر ديال البيرون، وكاين الاخر حتى هو la même chose، الشجر ديال البيرون والسلك. Donc point de vue sécurité راه تقريبا la zone elle est sécurisée هنايا.